بعد كي جا السياشي قال السيد الوالي هذا في الوقت هذاك، قال لهم ديروا لي un choix terrain اللي فيه paramédical وفيه le CHU. جينا حنا حطينا لهنا، بدينا ب quatre blocs وبقينا حنا اليوم هنا وحدنا. خلصنا ال projet هنا قاعدين. projet قاعد هكذا. ها هو من وقتها. هذا من اكثر من 5 سنوات اللي démarrاو les blocs الاولين، 5 سنوات. لا، من وقتها اللي كمل، من وقتها اللي كمل. عنده عامين هكذاك. عامين هو قاعد هكذا. و les abris ما كانش، مش مربوط، يعني même غدوه الا بغينا نستغلوه ما نقدروش نستغلوه لان les abris ما كانش. من المفروض les abris هما الاولين.